اجيت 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 اجيت. ايش بيك اصفلت؟ طبعا اصفل، اذا افتح الباب القى الواتساب. خالو محمد منو بالباب؟ رقيه كاشخه. ايه لا يا شو اسمه هذا، شو قلنا يا حلو، هذا خالك هم هنا، تسمح لي ادخل؟ اهلا وخضرا وسلهم وسهلا، تفضل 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 تفضل. طبعا اكيد تردون تعرفون منو انا. انا كورونا. اهلا وسهلا. انا اترخص. وين؟ انتم فيروسات وبيناتكم تتفاهمون، انا شكو. اقعد خالي، وين رايح؟ وخليتني. خالي هو فيروس كورونا وجاي على بلاوز الخنازير، انا شكو. اقعد. بصراحة انا جاي ادور لي على ناس وادخل برأتهم، ولو ادور الدنيا كلها ما القى احسن منكم. ونعم ما اختاريت، وانا هم خالي اسيد مربي على ايدي، وما اريد مهر، عطس وخر قبع وخر. شنو خالي؟ انت تريد تتخلص مني؟ خالي فيروس وجايك بالحلال، ليش هالعناد؟ الما تريد تظل ازعب ابزع. مو شرط الخال، مو شرط الخال، اي واحد بيكم وما شاء الله انتم جاهزين وما مهتمين، تطبون وتطلعون براحتكم وتنطبق عليكم الشروط. شنو هاي الشروط؟ ما عنده مناعة؟ انا توني شارب مانع حمل، قلت لك اشرب مانع حمل، انت بكلب تريد طفل. الما لابس كمامه؟ انا لابس كشكاش عادي يصير. الما يغسل يديه، الما يعقم جسمه، الما يعقم ملابسه. وصلت نفسية خايسة تفوتك بشرفي. عمي الفيروس، انا رجال كبير وما ابي حيل المرض، والبيه مكفيني. اخوي انت فيروس ما لقيت غيرنا، احنا العراقيين عندنا اشكال المرض وشفنا اشكال الموت، احنا ذاكرتنا صارت ممتلئة بس من الضيم والقهر. هذا العراق من الشمال للجنوب ماكو بيت بيه ما فاقد له عزيز، وهسه انت جاي تكملها يا كورونا. انا طايح الحظ، انا طايح الحظ، صح. كل هذا البيكم وانا هسه جاي عليكم. ما يخالف ما يخالف، اهدأ لا تبكي اهدأ. خالد قوم سوي له عصير ليمون. انت لوتي الليمون يموتني. ها خوش، خالد سوي له عصير برتقال. البرتقال؟ البرتقال هم يموتني. شو اسوي لك؟ ارضعك؟ لا لا بصراحة انا راح اعوفكم واروح، بس امانه ما اوصيكم، لبسوا كمامات، غسلوا ايديكم، لا تسوون تجمعات، الله يحفظكم من عندنا. الحمد لله والشكر. خطيه كسر خاطر، كلش حبيته. استفاد، هدز لك طلب صداقه. من ناجح مو بوجهي، مو بوجهي. سهلة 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 لا تخاف سهلة. على حجر على حجر ياخذوك. الو الو يلا عندنا حجي، لو تلاحقون ما تلاحقون. ها جاي شوف جاي قحصلي. اي تعال اخذوه، تعال اخذوه بسرعة، حجروه حجروه مؤبد، لا ترجعون البيت. بطمش بطمش.